اليوم غادي نديرو الميتري د الفراياج. هذا هو الطابلو الميتري د الفراياج. دونك كما كتشوفوا هنا ديزينياسيون. غادي نبداو بلي سوميل. بروفيل غادي نشوف شنو غادي نديرو فيه. هنا الديامتر ديال لي باغ، مش من باغ خدامين غادي اللي عندنا. هنا النومبر ديليمون، يعني هذاك ليمون الا كانت سوميل ولا كانت بوتر ولا بوطو، غادي شحال من ليمون عندهم لي ميم كاركتيرستيك باش ما نحسبوش شاك ليمون بوحدو. هنا لو نومبر ديليمون. هنا لا لونغور دي باغ، لي باغ كنحسبوا الكروشي ديالهم ولا لونغور ديالهم اكسيتيرا، كنديروا لا لونغور ديالهم اون متر. هنا لو نومبر دي باغ. هنا قلنا نومبر ديليمون. هنا لو نومبر دي باغ. دونك شاك ليمون شحال فيه من باغ، شحال كاين من باغ. هنا لو نومبر دي باغ. هنا لاسي لي زاسي دو. انا اوتوماتيكمون غادي نخدمو بهم حيت ولا اكزيجي تخدم بلي زاسي سورتو في الباتيمون. زاسي طور، دونك الحديد الحرش pour l'adhérence, pour la bonne adhérence avec les aciers tors. Donc 6, le 8, 10 ou 12 ou le 14 etc. هنا لتحت كاين لا لونغور توتال اللي كيتجمع ديال لي كاع لي لونغور اللي كيخرجوا لينا ديال لي زيليمون كاملين. هنا الكيلوغرام بار متر لينيير. داكشي علاش قلت لكم هنا لا لونغور خاص يكون بالمتر، باش هنا اوتوماتيكمون هذا الكيلوغرام بار متر لينيير. هنا غادي يكون عندنا التوتال ديال لي متر لينيير، دونك غادي نحولهم للكيلوغرام. توتال كيلوغرام ديال شاك تيب ديال شاك ديامتر. هنا غادي يكون توتال ديال كيلوغرام ديال يعني لا ماس ديال الحديد اللي غادي يكون عندنا في البروجي كامل. دونك على بركة الله نرجعوا ليكزامبل اللي خدمنا عليه الميتري د البيطون اكسيتيرا. وهذا هو ليكزامبل ديالنا فونداسيون. دونك غادي نبداو نورمالمون غادي نبداو بالفونداسيون. واول حاجه غادي نبداو بها كما سبق وقلت هي لي سوميل. دونك الفيغاياج ديال لي سوميل. الطابلو ديال لي سوميل ها هو عندنا اس 1 و اس 2. دونك نجيو للطابلو الفيغاياج. هضرت على حاجه هما لي فورمول اللي كاين في الطابلو الفيغاياج. دونك هادي دوطخ شوز في الاكسل. هذا يعني الامر هذا كيتعلق بالاكسل. هاد لي فورمول اللي غادي نحتاجوهم كاينين هنا. الا بغيتو نشرح لكم هاد لي فورمول كيفاش كنخدموهم باش الا تخلقات لكم شي حاجه في الطابلو ولا شي حاجه تقدروا تصلحوها بعد، واخا ما تكونوش كتفهموا بزاف في الاكسل. وإلا بغيتو الطابلو كومونتيو بلي زيمايل ديالكم تحت الفيديو ان شاء الله. دونك غادي نجيو لهنا نديرو الاس 1. سمحولي باردون. اس 1 البروفيل. البروفيل غادي نديرو لي فيل. غادي نديرو فيل سويفون باراليل ا و فيل باراليل ا بي. باراليل ا بي هادو هنا لي سوميل. دونك غادي نشوفو الديامتر ديال هاد لي فيل هادو ولا لي باغ. حيت في لي دوطخ زيليمون غادي يكونوا دي فيل وغادي يكونوا دي كادر وغادي يكونوا دي زيبانغل. هنا عندنا لي سوميل. دونك الطابلو هو هذا هي لا كوب ديال لا سوميل. عندنا غير دي باغ كروازي. دونك الديامتر اللي عندنا هنا في الطابلو اس 1 8 على 80 الديامتر ديال الدوز. دونك غادي نجيو هنا في الديامتر غادي نديرو الدوز نفس الشيء الدوز، حيت عندنا هنا عندنا الدوز سويفون ا اكس سويفون ا يكغيك.
دابا نشوفوا لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لي باغ هادو. دونك عندنا السميله فيها 80 على 80. غادي نحيدو منها لونغوباج 5 سنتيم، 2.5 من هاد الجهه و 2.5 من هاد الجهه. كاين اللي كيحيد 3، كاين اللي كيحيد 5. نورمالمون 5 كنحيدو لونغوباج ديال 5 نورمالمون كيكون غير لتحت. الجناب 2.5 ولا 3، غادي نديرو 3. دونك 80 ناقص 3 هي ناقص 6 هي 74. 74 غادي نزيدو هاد الكروشي هذا. هاد الكروشي هذا كيفاش هاد الكروشي من دو سات كوتي و دوطخ كروشي دو لوطخ كوتي. دونك كيفاش كنحسبو هاد لا لونغور ديال هاد الكروشي هذا؟ كاينين فورميل ديال لي كروشي. دونك عندنا 90% 90 دوغري. هنا كاين 45 دوغري، هنا كاين 90 دوغري، وهنا يعني كروشي توطافي داير. حنا عندنا هنا يعني نورمالمون عندنا ديال 45 دوغري. دونك غادي نجيو لهاد لا فورمول هادي هي هادي باش نحسب هاد لي كروشي. 34 34 فوا الديامتر ديال هاد لابار هادي. الا كان عندنا غير من جهه لوجيكمون سي لا مواتي ديال 34 هي 17. دونك حنا عندنا لي كروشي دو كوتي 34 فوا لو ديامتر هو. دونك عندنا 74 زائد 34 هي لا لونغور ديال هاد لاباغ هادي كامله ديال لا سيميل ديالنا، حيت عندنا لا سيميل فيها 80 نقصنا منها 6 سنتيم ديال لونغوباج عطينا 74. دونك نزيدوها هاد الكروشي هذا لا لونغور ديالو هي 34 فوا الديامتر. الديامتر عندنا ديال 12 ملم. حنا غادي نحسبو هادشي، غادي نحسبوه بالمتر. دونك 0.74 زائد 34 فوا 0.000012 بالمتر. دونك 1.148 هي 1.15. دونك لا لونغور هو 1.15. نشوف باش نعطيكم 34 فوا الديامتر هو 0.012 بالمتر هي 0.40. دونك 40 سنتيم نزيدوها 40 سنتيم نزيدوها على 74 سنتيم هي 114.4 سنتيم هي مترو وماجوراسيون مترو 15. دونك نومبر ديليمون نشوفو معايا لي نومبر ديليمون ديال اس 1. عندنا اس 1 واحد جوج 3. هذه الاس 2 لا اس 1 هي 1 3 4 5 6 7 8. دونك 8 زيليمون. هنا لي نومبر ديليمون فوالا 8. هنا لي نومبر دو بار لو نومبر دو بار هنا في البلان هذا عندنا محسوبين. دونك 5 تي 12. الا ما كانوش محسوبين كنشوفوا هذيك 80 كنقصوا منها لونغوباج ديفيزي باغ غادي يكون الا ما كانوش محسوبين ديجا في البلان دو بيتو ارمي غادي يكون ليسباس. حنا غادي نفترضوا ان ليسباس عندنا هنا ليسباس عندنا 15. دونك 74 ديفيزي باغ 15 بلس 1. دونك 74 ديفيزي باغ 15 هي 4.93 زائد 1 5.93 هي 6 بريسك 6. هنا دايرين دونك هما دايرين ليسباسمون كتر من 15 20 جو بونس 20. دونك حنا عندنا هنا محسوبين 5 تي 12 5 تي 12. دونك هنا 5. كما كتلاحظوا هذه هي الريزولطا ديال هاد لا فورمولا هادي 46 متر لينيير. 46 متر لينيير سيتادير
Le fil suivant A اللي الديامتر ديالو ديال 12 كاينين 8 ديال السميلات ديال شاك بار ديال هاد الحديد ديال 12 سويفون ا فيه متر 15 متر 15 يعني الحداد غادي يقطع في الفاصوناج ديالو متر 15 فيه الكروشي وفيه كلشي. وهنا 5 بار دونك شاك سميل فيها 5 ديال القضبان. هذه غير في اون سول ديريكسيون، عاد غادي نشوفو سويفون بي لوطخ ديريكسيون. ونفس حيت عندنا هاد السميل كاري دونك نفس الشيء بحال الفوق بحال التحت. دونك 12 سميله 5 البارات في شاك سميله هي 5 في 12 بريسك 60 هي 5 في 12 دونك 46 متر لينيير. نفس الشيء كيف سويفون بي بما ان عندنا السميل كاري دونك A est égal à B دونك نفس الشيء. ريزولتا حتى هي 46 متر لينيير. كما كتلاحظوا هي هبطت لا ريزولتا لونغور توتال 46 متر لينيير. والحديد ديال 12 البوا فوليميك ديالو هو 0,80 888 والتوتال ان كيلوغرام 40 كيلو فاصلة 85. ونفس الشيء التوتال حيت عندنا يلا عندنا هنا عندنا هاد لابارتي اللي فيها اللي حسبنا ليها البوا ديالها دونك التوتال هو 40.85 كيلوغرام. دونك ندوزو لليليمون الثاني. دونك ندوزو للاس 2. عندنا دو تيب هنا اس 1 و اس 2. دونك حسبنا الاس 1 ندوزو للاس 2 فيها مترو على مترو 7 تي 12 دونك تاهي فيه الحديد ديال 12. نجيو لهنا نديرو اس 1 اس 2 لا ميم شوز سيفون فيل A فيل B دونك 12 هنا نفس الشيء 12. نشوفو لي لو نومبر ديليمون شحال عندنا من السميل ديال اس 2 1 2 3 4 دونك 4 دونك 4 غادي نحسبو لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لابار هادي. عندنا فيها مترو دونك مترو دونك 1 ناقص 0.06 ديال لونغوباج اللي قلنا عليها 0.94 زائد 34 مضروبة في 0.012 كلشي بالمتر. كنحول كلشي بالمتر راني شرحت علاش حيت عندنا البوا فوليميك ديال الحديد اون كيلوغرام باغ متر لينيير. دونك 1.348 هي 1.45 1.348 دونك 1.35 دونك 1.35 لا ميم شوز هنا حيت عندنا لا سميل كاري. سينون كانت ريكتانغل غادي نحسبو لا لونغور ديفلوبي ديال بي بما ان بي كنعتبرو بي هي لا لونغور اللي كبير في لا سميل. كانت عندنا سميل متر على متر و30 دونك بي هي متر و30 دونك لا لونغور ديفلوبي ديال الفيل بي غادي يكون كبر من لا لونغور ديفلوبي ديال لو فيل ا. النومبر دي بار كما شفتو معايا كاين 7 تي 12 à chaque direction donc 7 la même chose. دونك هنا انا عندي فوق في لا فورمول غادي نجي غادي نديبلاسي هذا
لهنا، هذا لهنا، هذا لهنا، وهذا لهنا. فوالا. دونك فوالا، هادي تصلحت ليا. دونك 37 متر لينيير à chaque direction. فوالا 121 في التوتال ديال تي 12. دونك شاك ديامتر بالبوا فوليميك ديالو. هنا 888 بوغ تي 12. دونك التوتال اون كيلوغرام 107.98. هنا سالينا لي سيميل بويسك عندنا دو تيب ديال لي سيميل اس 1 و اس 2. ليطاب الجايه غادي يكون ميتري ديال الفراياج ديال لي لونغرين L1 اي L2. من هنا تما السلام عليكم، نشوفكم في الفيديو الجاي.